السلام عليكم ومرحبا بكم l'équipe. عندنا اكثر من اسبوع ما درنا لكمش vidéo، les prix شوية ما كانوش stables. اليوم دخلتنا سلعه ما شاء الله، فيها جديد فيها l'occasion، كاين بزاف des références قدم عاودوا دخلوا. اول هاتف نسبقوا فيه Realme 10 Pro Plus. بزاف les clients سقساوني عليه est-ce que يدخل ما يدخلش. ما دخلوناش بزاف quantité فيه، اللي دخل فيه 256 la RAM 12 كيما راكم تشوفوا في ال version globale، باطا الصفراء. السعر درنالو 6,290,000، راهو متوفر عندنا. l'équipe l'affaire راهي وين رايحين نديروها promotion، سقساونا بزاف عليه les clients، اللي هو Realme 11 Pro فيه 256 la RAM 12، هذا اللي فيه 100 ميجا بيكسل. تليفون ما شاء الله، écran HD، كلش، بزاف les clients يعرفوه. هذا كان يفوت ل5,900,000، دخلنا بال prix جديد شحال؟ 5,190,000. prix تاعو بزاف هايل، coffret بال chargeur original، anti-choc، كلش. التليفون الثالث والرابع اللي رايحين ليه هو Realme 11 5G 256 la RAM 8. كاين Realme 11 5G وكاين Realme 11 ال 4G، قول presque تليفون واحد، نفس المواصفات. هذا écran super AMOLED، هذا LCD، حتى السعر كيف كيف، اللي هي 3,950,000. متوفرين في زوج وب les couleurs، هذا فيه noir، هذا ثاني فيه ال noir. l'équipe Reno 10 نقص في السعر تاعو في ال Oppo، écran HD كلش، كان يفوت 6,900,000، دوكا رانا حاطينو 6,090,000. chargeur original، coffret وكلش، وفيه les couleurs، فيه ال silver، فيه ال gold وفيه ال noir. تليفون ينقص ثاني في ال prix toujours، دوكا نروحو لل Redmi 12C. تليفون هايل فيه deux caméras، 64 giga la RAM 4، السعر تاعو اكثر من رائع اللي هو 2,070,000. Vivo نسيناه شويه، عندنا بزاف ما تكلمناش عليه. تليفون ثاني مليح، كان 3.5 رجعناه 3,290، عندنا فيه في ال gold وعندنا فيه في ال noir. بزاف les clients سقساونا على السعر نتاع A34. A34 l'équipe هنا نقص في ال prix، هذا بزاف يحبوه les clients، سقسيونا عليه بزاف. عندنا فيه les trois couleurs كيما راكم تشوفوا، عندنا فيه في ال silver، عندنا فيه في ال noir، عندنا فيه في ال vert، وعندنا فيه في ال noir. كان يفوت 5 ملايين، 5,100,000 و200، شحال راه دوكا؟ 4,850,000. قبل ما نكملو في جديد نروحو شوية للهواتف المستعمله. l'équipe ها واش راه عندنا في l'occasion، دخلنا arrivage ما شاء الله كما راكم تشوفوا بين iPhone و سامسونج. ان شاء الله يكفينا الوقت برك باش نذكر لكم كلش. مثلا عندنا ال iPhone 13 128، كان 11 قلبنا 10,500. S23 Ultra عندنا بقوه، دخلونا هاد الحبات ربي يبارك، جرح ما فيهمش، جدد ما شاء الله في ال vert كما راكم تشوفوا، CE européen، même السومه تاعو هايلة اللي هي 16,900,000. voilà حتى مازال بالنيرون تاعو. voilà S23 Ultra تليفون هايل، مواصفات عالمية. voilà l'affaire وين راهي l'équipe، تبعونا مليحة، راهي في ال iPhone 11، 11 Pro Max. هذا تليفون من اكثر مبيعاتنا، جبنا بها بسومه هايلة، كنا نبيعو فيه 9,800، 9.5، شحال رانا حاطينو؟ رانا حاطينو 9,100,000، وفيها مساعدة bien sûr. 13 Pro Max عندنا فيه سومه هايلة ثاني، هذا بالباطا نتاعو coffret، جرح ما فيهش، سومه تاعو ثاني هايلة، كان يفوت 16.5. دوكا راهو 15:30، دخلتنا حبه ما شاء الله بالباطه تاعها كلش. زيد قدم لي راهو الياس، قدم لي 13 Pro راهو متوفر، S21 Ultra كاين، Reno 8 Pro هاو اللي حوس على سامسونج وسعر مليح. 128 ولا RAM 6، فيه 5G، batterie تاعو 6000، بالباطا تاعو كلش، ماشي يومين ولا ثلاثة. ها سومة هايلة 2980، هذا هايل. ال A17 اللي يحب الاوبو، هذا بالباطا تاعو وال chargeur ب 1900، ها 64 جيجا ما شاء الله. نحوس على تليفون رخيص، ها 1100 سامسونج، ها 32 giga، deux caméras، empreinte. هاي l'affaire ثاني في هذا، ها سومة هايلة وكلش، S10 5G، ها سومتو هايلة 512. شحال ال prix تاعو؟ 4950. ال S22 Ultra كاين عندنا في 256 12 وعندنا في 128 la RAM 8. على العموم l'occasion راهو عندنا وراهو بقوة، كاش استفسار اتصلوا بنا، التبادل راهو كاين، مرحبا بكم. نعاودو نوليو لجديد، l'équipe جديد راهي، روحوا ل C67، روح ليا ليا الياس C67. هذا عندنا فيه les couleurs، هذا راه هاد الايامات الاكثر مبيع عندنا فيه هكذا، وعندنا ثاني فيه في ال vert، راهو متوفر عندنا. نعطيكم السعر تاعو جديد اللي هو 3 ملايين و670. C55 باش ما نطولش عليكم، راهو كاين ثاني 3390. l'affaire راهي وين؟ في ال M14، هذا جديد coffret 128 la RAM 6 5G وب les couleurs، فيه ال silver فيه ال bleu، درنا بسومة هايلة. هذا كان يدير 3900، شحال حطيناه؟ 3240. l'équipe هذا ننصحكم عليه مادام راه السعر تاعو مليح، اشفاو عليه. M14 5G 128 و la RAM 6. ال M اللي حوس على تليفون moins cher، قدم لي هنا الياس. هاي l'affaire بن راهي، هاي في ال M04 وال F04، ها batterie 6000. ناس بزاف يسقسيونا على ال prix تاع 2 ملايين، هذا هو مليح، batterie 6000 64 giga و la RAM 4. شحال السعر تاعو؟ 1890، ربي يبارك. ها F04 وال M04. عندنا ثاني ال A2 Plus، اللي حوس على تليفون اذا واحد 2 ملايين ب les couleurs، ها 1850، 64 giga، deux caméras وفيه البصمه. عندنا ثاني ال V30T toujours مع الريالمي، هذا ها تليفون ثاني اكثر من رائع باهي، فيه 128 la RAM 6 وفيه 5G، السعر تاعو ثاني هايل اللي هو 2950. تليفون اللي راهو نقص في السعر تاعو بزاف اللي هو ال A17K، هذا l'équipe كنا نبيعو فيه حتى 2.5 ملايين، شحال راهو دوكا؟ 2170، 64 جيجا، 3 plus 1 صافي تولي 4، 64 giga la RAM 4. عندنا C51 نقص ثاني في السعر، 128 la RAM 4، هذا تليفون هايل، هذا ثاني من الاكثر مبيع عندنا. سرعة الشحن تاعو 33، batterie تاعو 5000، درناه 2490، كان يدير 27، كاين 28. اخر هاتف راح نتكلمو عليه هو الاوبو A58 اللي هو ها هو A05 A05s، اللي حوس على تليفون moins cher مازال متوفر عندنا 1470. هذا ها ال A60s مازال متوفر عندنا 128 la RAM 4. ال A58 ثاني تليفون هايل ننصح بيه بزاف les clients، راه من الاكثر مبيع عندنا، كنا نبيعو فيه 33، راه دوكا 31 و40. الله يجازيكم خير. l'équipe مازالت المسابقة معنا، اللي يشري تليفون نديروه في المسابقة ونرفدوه يقدر يربح معنا تيليفزيون. اي استفسار مرحبا بكم، الله يجازيكم خير.